مرة كلب في الزنقة. خويا الاخوان كيعرف الحلامه د مورا العصر، هي هذه الحلامه د مورا العصر. جايين، جا عندي واحد خونا قال لي راه واحد خونا جيت تقتلوا هنايا، راه جايين بالشناوه وكذا ودار باغيين يضربوك وياك انا. انا جا عنده قال له شي عصابة مجاني لك، خدام في المخابرات. هذا عاود اللي جا عنده وهو المدير ديال المخابرات، فهمت المنظر؟ عصابه. هاد الناس هادو مزيونين والله الا كيأثروا على واحد الطبقة الدريات وعجبينهم، وكيأثروا على واحد الطبقة الشباب تبارك الله. واخا ما بقاوش كيخافوا الحمد لله، ولكن كيحاولوا يخرجوا عينو، كيهضروا كيخرج عينو. وانت مالك القلاوي مالك؟ واش باغي تفركع وتريح اصاحبي؟ واش هيدا كتعيشو؟ ويلي ويلي ويلي، التيك توك طغاكم اخي. والله دابا النوبة ديالكم ان شاء الله. خصنا جمعيات، فينكم الجمعيات اللي ساليتو مع الياس المالكي وبوسطلو كاع ديالو؟ اجيو ساليو لنا حتى مع هادو. الله يرحم الوالدين، الله يرضى عليكم، الله يحفظكم لينا. تشوفوا مع هادو راه حتى هما كيأثروا على الشباب، كيبقاو يضربوا في قاقا قاقا قاقا، كيبقاو لا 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 لا. الهضرة خاوية، الحبس باقي في 2026 وبنادم كيهضر على الحبس، 2026 وبنادم كيهضر على الملقطة، 2026 وبنادم باقي كيبين الطرابيل في لحمو، 2026 وبنادم باقي كيخرج عينو، 2026 بنادم كيربح فلوسو، التليفون وكلشي مهيت، كلشي بالحديد، كلشي كذا، وبنادم باقي pauvre كذا. لا حول ولا قوة إلا بالله وصافي. أنا كتأسف ساعة ساعة حق الله، زعما ماشي بالرجل والله كتأسف. مرة كلب في الزنقة. مرحبا بكم الإخوان، تشوفوا معنا الحباسة السائلين. سمعوا سمعوا. ويه جيتي فيها قشيبية. هادو ما نكذبش عليكم، انا بعدا ملي شفت هاد الدخانه في هاد الفيديو في هاد التيك توك، الحباسه التيك توك ما كاينينش ثلاثه، ما يكونش واحد مورا واحد. ملي شفت هاد الهيت هذا وهاد الدخانه كيفاش كيهضر والطريقة اللي كيهضر، والله الا فكرني في واحد كيعيطولو، شنو اسمو دابا؟ على ذكر الاسماء، هو شاوني حمادة باش ما نمشيو بالتشعير. فكرني في اخر كان في الحبس، تي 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 تشا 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 تشا. الدري الزوين، راك ماشي تصدع ولدي، وراك ماشي داك الطريق، راك عايشة بروح الفكرة غلط. واش اللي محوشر وحباس وصليب كيخرج كل دقيقة لسانو؟ مالك اخاي؟ واش باقا لك شي لعيبة تما طفاها لك شي حباس وباقي كتحس بحلاوتها؟ ما يمكنش يا اخاي، ما يمكن بزاف. اخو انا مدابز مع هذا، مدابز مع راسو، كيعمل commentaire على راسو، كيجاوب راسو، كيخرج من الدرب اللي كيصور فيه ديما، كيخرج من الدار ديالو. وانا في حومتك لمن كيقول الله اعلم. المهم كيقول شي واحد اللي بنت ما نعرف، المهم كيقول شي واحد هو في النية ديالو كيتحارب مع شي واحد وكيبين في التيك توك. ودخل على الدراري الصغار، والدراري الصغار ما بقاوش كيتخلعوا دابا، كاملين عندهم بلا ما نقول لك الجرأة والهرمونات زايدة وديك الشي طالع، فهمتيني؟ يعني اخاي شريف الحليل ومزيون مليلس، ريح خليك جالس، شدك شي حاجة ما كتعرفهاش. قالك الوحش، ايه الوحوشات دابا. لو كان عرف الوحش نعمل شحال عطاوه، يعني يقول هو الوحش والدلع، ما يقولهاش والله. شدك شي حاجة ما كتعرفهاش. قالك الوحش، ايه الوحوشات دابا. لو كان عرف الوحش نعمل شحال عطاوه، يعني يقول هو الوحش والدلع.